يا نهار ابيض، ايه اللي حصل ده؟ بوظت الجزمه، الدهب لازم اغسلها بقى. يا بابا انت بتعمل ايه هنا؟ انت مش كنت رايح الحفله؟ اقول لك ايه يا بنكي، الجزمه الدهب باظت. طب حطها في الغساله عشان انضفها. يلا بقى نحط جردلين ميه، ده اول جردل دخل على طول، ونشغل بقى الغساله. ايوه كده اشتغلت. يا بابا انت اتجننت ولا ايه؟ مين اللي بيغسل جزمه دهب في الغساله؟ ده اسلوبي يا بنتي، انت مش هتفهمي. طيب نشوف بقى اسلوبك ده هيعمل ايه. ايه ده؟ الجزمه بقت بتلمع جامد بجد، بقت تحفه. شايفه؟ مش قلت لك؟ يلا بقى بسرعه البس الجزمه الدهب واجري على الحفله قبل ما الاكل يخلص. اصدقائي لو الحركه دي عجبتكم اعملوا لايك.